كتحس براسك واقف بلا حركه، كتشوف الوقت كيدوز وانت بلا نتيجه. سمعني مزيان، راه مازال ما فاتك والو. في هاد الدنيا ما كاين لا ضمانه، لا سند، لا وعد باقي ثابت. اي لحظة تقدر تفيق وتلقى العالم كامل وتخلى عليك، صحابك، خوتك، حتى الاقرب الناس ليك. ولكن كاين جوج حوايج اللي عمرو ما يتخلاو عليك، كاين والديك وكاين الاهداف ديالك. والديك اللي هما في الصمت كيعاونوك، دعاويهم في الصلاة بكلمه خفيفة فيها حب صافي. والاهداف ديالك هو النور، هو النور اللي كيوصل الظلمه، هو الحاجة اللي كيعطيوك حياة معنى. كون راسك، خدم على مستقبلك، ما تسناش شي واحد يجي يقاد لك الطريق، حيت فهاد الزمان اما تخدم على راسك ودير ديالك، اما تبقى تابع الناس وتخدم عندهم. قرا، تعلم، طور الموهبة اللي عطاك الله، خذ ديك دورات، سمع لي كتوبه، جرب، غلط، طيح، المهم ما توقفش. كل دقيقة كتستثمرها في راسك كتقربك من النسخة الاقوى من ذاتك، كتقربك من الحلم اللي كنتي غير كتفكر فيه في الليل. وليتي ناجح راه ماشي غير المنصب والفلوس، لا، نجاح حقيقي هو ملي كتحس براسك انك بنيتي شي حاجة بالوجع وبالصبر وبعرق كتافك. غيوصل النهار اللي تقول فيه انا ما وصلت بالصدفة، انا بنيت، طحت، بكيت، ولكن عمري ما وقفت. واخا يتخلى عليك العالم كامل، بقى تيق في راسك، في راسك اللي غادي يوصلك. ربي كبير غادي يحقق لك اي حاجة تمنيتيها، غير خدم، صابر وصبر وتكون نيتك صافية. بطبيعة الحال الى عجبك الفيديو ديالي like، وما تنساش تبارطاجي مع الناس اللي تيهنوا بغا يسمعوا الهضرة هذه. كتب لنا في التعليق انك خدام على راسك باش نعرفوك انك تقاتل على مستقبلك. وما تنساش دير محتوى اشتراك، حيت كل نهار كاين فيديو، كل نهار كاين قصة، كل نهار كاين كلمة اللي تقدر تغير لك حياتك. معكم عبد اللطيف، السلام عليكم.